السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا بكم وسهلا في قناة عاصمة العطور. اليوم جايينكم في موضوع سريع شوية. أنا مسافر سفرة إلى أوروبا لمدة أسبوعين، والجو في أوروبا في الوقت الحالي من بين الصفر إلى تحت الصفر، ويحتاج لشو؟ يحتاج لعطور شتوية ثقيلة من النوع الراقي. تشكيلتي كبيرة يعني في عطور الشتاء، ولكن اخترت 8 عطور تروح معايا في الرحلة هذه. صح العدد كبير لكن يستاهل التجربة. خلكم ويانا. نبدأ كلامنا عن عطر غيرلان فيتيفر نسخة الإكستريم. هذه النسخة متوقفة في الوقت الحالي، لكن نسخة غنية وجميلة بنوتة الفيتيفر، النوتة العشبية الخضراء. صراحة عطر كلاسيكي رجالي جميل. دايما أحب استخدمه في الصباح، وبالغالب أحطه على الجاكيت مع استخدام عطر ثاني على القميص. والعطر الثاني عطر هيام من براند جزيل، براند إماراتي نيش جميل جدا. العطر ذو طابع شرقي دخاني بامتزاج التوباكو اللي هو التبغ مع نوتات التوابل والأخشاب. عطر فخم جدا وأنصح فيه اللي يحب نوتة التوباكو بطابع راقي جدا. والعطر الثالث اللي هو عطر ميتير بريمير انسنس سواف. عطر بخوري يعطيك أجواء مختلفة تماما مع تمازج ريحة بخور الجاوي اللي هي نوتة بخورية مثل اللبان، مع تمازجها في سويتية ريحة القهوة مع الفانيليا. هذا العطر استخدمته في أول يوم لي في السفرة، حصلت إطراءات كبيرة من الناس وايد تعاملت معاهم ومدحوا لي ريحة العطر. العطر الرابع اللي هو عطر هابيت روج نسخة الروج بريفيه. عطر هابيت روج واحد من العطور كلاسيكية في غيرلان. صراحة هذه النسخة صدرت بإصدار محدود في سنة 2023. يعني ما فيه واحد في الوسط، يا أنك تحب العطر جدا يا أنك تكره العطر. العطر فيه الطابع الكلاسيكي من عطر هابيت روج، ولكن ضايفين لها نوتة جلدية فخمة جدا جدا جدا. وعلى كلامهم هذه الريحة تذكرهم بريحة الجاكيتات الجلد اللي كانوا يلبسونها الفرسان الفرنسيين في رحلات الصيد. العطر هذا هو عطر باتشولي من سانتا ماريا، براند إيطالي قديم. صراحة هذا العطر يجسد ريحة الباتشولي كما هي في الطبيعة، ريحة خضراء إرثية جميلة جدا جدا جدا. العطر يدخلك في أجواء جميلة ودافئة، ويعطيك شعور جميل لأنك أنت مرتدي هذا العطر. عطر توم فورد إبني فيومي، عطر فيه طابع شرقي جميل جدا بامتزاج البخور مع العود والتوابل والأخشاب. الشتاء صراحة يوديك في أجواء جميلة جدا، فدرجة تحت الصفر هذا أكيد بيبدع. العطر هذا واحد من أساطير أندي تاور، عطر قلب الصحراء، واللي هو تكملة لعطر هواء الصحراء المغربية اللي سواه العطار أندي تاور. العطر السابق حقق نجاحات وايد كبيرة، ولكن هذا العطر زاد فيه تركيز نوتات العنبر مع الأخشاب والتوابل، وصار عطر اكستريت دي بارفام. كان عطري اليوم بعد حصلت منه إطراءات جميلة، ثباته عالي جدا بسبة ريحة العنبر اللي فيه، تمازجه مع البخور جدا جدا جميل، والنتيجة شي واو. عطر لينيج من أمواج، عطر يجسد ريحة اللبان العماني بطريقة سهلة وسلسة وجميلة. صراحة العطر فيه نوتات اللبان مع تمازج التوابل والحمضيات. غالبا ما يقولون الناس ان هذا مناسب جدا في الصيف، ولكن انا اشوف نوتة اللبان بتكون جميلة جدا في وقت الشتاء في الهواء البارد. ويقولون عنه ان عطر نسائي، لا ابدا، صح ان الزجاجة هذه تقول ان عطر نسائي، ولكن
العطر يناسب للجنسين، واستخدامه جدا جميل وممتع، وصراحة عطر فاخر من الآخر. وهذه كانت تشكيلتي اللي شليتها معاي في السفر. إذا عندكم واحد من هذه العطور أو حابين إني أنا أتكلم أو أقتني عطر مش موجود عندي خلال السفرة، لا تنسون تكتبون لي في الكومنت، لا تحرموني من اللايك والسبسكرايب. شكرا جزيلا على دعمكم، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.